السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا اسود الزمالك ودي اخبار الزمالك وانا منجا ابو شيكا الزملكاوي. بس قبل ما نبدأ يلا بينا نصلي على النبي، ولو عجبتكم الفقرة ادعموا مجهودنا. عاش الزمالك وجمهوره العظيم. الزمالك يواصل تدريباته استعدادا لمواجهة سيراميكا كليوباترا في الدوري. أعلن مجلس إدارة الزمالك برئاسة حسين لبيب التعاقد مع عمر أحمد عطية بيبو لاعب هيليوبلس لتدعيم صفوف الفريق الأول لكرة اليد بالزمالك، ووقع صاحب ال 24 عام على عقود انضمامه للزمالك لمدة 3 مواسم خلال الجلسة التي جمعته مع حسن يسري رئيس جهاز كرة اليد بالقلعة البيضاء. يلتقي الزمالك بنظيره البنك الأهلي في مباراته الودية الثانية اليوم الجمعة في 6 مساء على استاد بتروسبورت. يواجه الزمالك نظيره سيراميكا في تمام 7 مساء الجمعة 14 يونيو الجاري باستاد المقاولون العرب بالجبل الأخضر في اللقاء المؤجل من الجولة 11 لمسابقة الدوري المصري. أحمد سليمان: إحنا نلغي الدوري. ضغط الماتشات ظهر على اللعيبة في الشوط الثاني أمام بوركينا فاسو. وأضاف الزمالك والأهلي لديهم عدد كبير من المباريات متبقية في الدوري، وبطولات إفريقيا هتبدأ في شهر 7، وعندنا كاس عالم في أمريكا، ولا بد أن يتم الاستعداد بشكل جيد. عاوزين نعمل حاجة في كاس العالم. بنوصل والنتائج زيرو بنسبة كبيرة. صعدنا، هل التخطيط اروح للتمثيل المشرف؟ لا، عاوزين نلغي الوضع ده. ومن جانبه رد سيد عبد الحفيظ: اول مرة اشوف مسؤول يقول نلغي الدوري، بطولة الدوري مش هقول واحنا قاعدين بنشرب نسكافيه نلغي الدوري، وفي رعاة واموال بيتم صرفها وتسويق. خالد الغندور: منتخب مصر له ركلة جزاء ووصل الحكم ما حسبهاش، وفي شك في هدف بوركينا فاسو ان ممكن يبقى تسلل. وشدد: احنا مشكلتنا كمصريين اننا مش مقتنعين ان منتخبنا مستواه متراجع. مين قال ان احنا كمنتخب مرعبين؟ احنا مش هنلعب على التاريخ، واتم المستوى البدني للمنتخب ضعيف، علشان كده تراجعنا في الشوط الثاني. انا خايف على المنتخب في مباراة غينيا بيساو. أحمد سليمان: ليست مفاجأة مشاركة الشناوي أمام بوركينا فاسو، لأنه هو الحارس الأساسي للمنتخب وليس هو الحارس الذي أقلق منه، وتابع دائما منتخب مصر في قوام أساسي له، والشناوي من القوام الأساسي وليس هناك استغراب من مشاركته. واختتم الهدف يتحمله الشناوي بنسبة كبيرة، ما كانش فيه تغطية من زمايله وهو تقدم ورجع تاني ولذلك تحمل الهدف. حسام المندوه: بطمنكم رغم ان الحالة المادية صعبة وفي كم من المشاكل وقضايا، ووصل حسام بره او المجلس بره رغم كل الازمات دي، فالزمالك نجح في حصد الكونفدراليه وفك القيد ورفع الحجز على ارصده النادي. واتم بطمنكم ان رغم كل الصعوبات والازمات العنيفه اللي بيمر بيها نادي الزمالك في نجاحات ومؤشرات للنجاح. حسين لبيب: أزمة فك القيد نجحنا في حلها في المرة السابقة ووصل، ولم نتحدث إلا بعد فك القيد، ونجحنا في ضم لاعبين ومدرب جديد، ولم نتحدث احتراما لجماهير النادي. وأشار: نتعهد أمامكم بأن تشهد الفترة المقبلة إنهاء فرع النادي ب6 أكتوبر، والتطوير الذي يحدث في مقر النادي والنادي النهري ومصيف النادي بمرسى مطروح. وأضاف: نشكر كل من حضر وتلبية الدعوة من أعضاء النادي، ونعد لمزيد من قيادة مسؤوليات النادي إلى بر الأمان على كافة الأصعدة منذ تولي مسؤولية النادي، ونحن نعمل من أجل إسعاد الجماهير والجمعية العمومية. وأشار: ما تم تدميره في 15 سنة لا نستطيع حله في أقل من عام، لكننا بالصبر سننهي كل المشاكل والأزمات الخاصة بالنادي. وأتم بطولات النادي التي يحققها أقل بكثير من رغبات الجماهير، ولكننا نعمل على العودة لمنصات التتويج، ولكننا زملكاوية بالدم وليس البطولات. حسام حسن: إمام عاشور اشتكى من إجهاد لكن مفيش إصابة صعبة، يومين 3 لحد الماتش هيبقى كويس. وتطرق: كنت مقتنع بطريقة 3 ورا بصرف النظر عن وجود أزمة في الباك ليفت. أنا عاوز أدي لصلاح حرية، لو لعبنا 4-3-3 كان صلاح هيبقى لازم يرجع، ولو مرجعش كان هيبقى في حمل على محمد هاني. وأضاف: أنا بحيي حراس المنتخب كلهم زي بعض، مصطفى شوبير المستقبل والحاضر محمد الشناوي، بحيي الشناوي واشكره. احنا اتكلمنا مع اللعيبة انهم لازم كانوا يساعدوا الشناوي في كرة الهدف لانها برضو كانت صعبة عليه، وقدم مستوى كويس. واتم قبل المعسكر كنت بفكر في امكانيات محمد صلاح واستغلها ازاي، وكنت عاوز اديله حرية بحيث المنافس ما ينفعش يمسكه. ابراهيم حسن مدير منتخب مصر: الناس بتميل لتحطيم اللي موجود، احنا عندنا الشناوي واقف على رجله، وكذلك عواد وشوبير. ورؤية حسام ان الشناوي يبدأ، وشفنا انها خطوة مهمة لكسب ثقته بعد ابتعاده اكثر من 5 اشهر، لانه صاحب خبرات زي ما حصل في ريال مدريد مع كورتوا وبايرن ميونخ مع نوير. وتابع مصطفى شوبير: ما لعبش مباراة ودية دولية حتى وكنا خايفين عليه، وكان هيبقى ريسك ان يلعب وهو المستقبل ليه.
رصدت الكاميرات رفض إمام عاشور لاعب وسط الأهلي مصافحة حسام حسن والجهاز الفني للمنتخب خلال خروجه من مباراة بوركينا فاسو بعد تغييره. وقال إبراهيم حسن: لدينا حراس كبار، الشناوي وعواد، والمستقبل مصطفى شوبير. وتابع من يتحدث عن وجود أزمة بين حسام وصلاح: في ناس بيحبوا افتعال الأزمات، صلاح ذكي جدا ومتعاون بطريقة غير عادية ومحترف جدا وحافظ على دماغنا ودماغ اللاعبين وكابتن الفريق وبيتشاور معانا وبيعطينا رأيه. وأضاف بأمانة: صلاح عقلية محترمة جدا، صلاح لم يتدرب غير 3 مرات لأنه كان في راحة بعد انتهاء الدوري الإنجليزي. هو ذكي ومحترم وسعداء جدا بوجوده، وصلاح مع حسام هيبقى حاجة تانية. إبراهيم حسن ردا على سؤال غضب إمام عاشور بعد تغييره: إمام وشه كده زي القطط السيامي، هو ممكن حسه بالعضلة الضمة وزعلان انه اتصاب ومش هيتأثر عليه ومفيش اي زعل وكله تمام وروح اللعيبة فوق الوصف وتعاون غير عادي بين الجميع. حسام حسن: اللعيبة بذلت مجهود كبير ونفذوا بالحرف اللي طلبته منهم. منتخب بوركينا افتكروا بوركينا سهل في الاول، لكن المنتخب لم نفسه ورجع واشار: احنا لينا ضربة جزاء، كان في اجهاد ورطوبة، انا بشفق على اللعيبة وحذرتهم بين الشوطين وتوقعت كل اللي حصل، اللعيبة نزلت تحقق الكلام اللي قلته. وأضاف: الماتش كان ممكن يهرب، لكن دور الجهاز الفني دخلنا بالتغييرات وسيطرنا على الملعب والماتش بقى رايح جاي. لكن بصراحة هم اتفوقوا علينا خصوصا في الشوط التاني، ولو انا ما فكرتش بسرعة كان الماتش هرب. وشدد: التصفيات مش سهلة ومفيش فرقة سهلة، انا شايف غينيا مش قليلة. الحمد لله أنا سعيد وفرحان جدا لأن الشعب المصري كان نفسه يفرح، وأتم أنا بهدي الفوز ده للشعب المصري وإخواتنا في فلسطين. إبراهيم حسن: إمام عاشور حس بإجهاد في العضلة الضمة في بوركينا فاسو، ومع الاستشفاء هيبقى كويس وإن شاء الله يسافر معانا. والوزير أشرف صبحي اتفق مع وزير الطيران على السفر بعد بكرة بدل النهاردة لمواجهة غينيا، وأكد حصد ال3 نقاط أمر مهم في وقت خسرت فيه منتخبات كبيرة. وأضاف: لسه بدري على الكلام عن الصعود، احنا لسه هنقابل نفس المنتخبات دي تاني، لسه المشوار طويل، دول 30 نقطة وأتم المشوار طويل ومش الماتش ده اللي هيحسم الصعود. وبشكر جمهور مصر كله، جمهور جميل في ظهرنا وأنا عارف حبهم ليا أنا وحسام حسن. جمال علام رئيس اتحاد الكرة: الدوري يقوده رابطة الأندية المحترفة، والبطولة إن شاء الله هتستمر بشكل منتظم وكل شيء هيستمر كما هو مرتب له. وتابع: حتى الآن حسم تأهل الزمالك إلى بطولة الكونفدرالية في الموسم المقبل، والأهلي إلى بطولة دوري أبطال إفريقيا للموسم المقبل، ولم يحسم الفريقين المتبقيين. هاني حتحوت: الزمالك بدأ رحلة المفاوضات الرسمية مع طلائع الجيش من أجل التعاقد مع يسري وحيد الجناح الأيمن في نادي طلائع الجيش. وأضاف: الزمالك يرغب في معرفة طلبات طلائع الجيش حول إمكانية الحصول على خدمات اللاعب على أن يتم التعاقد معه بعقد إعارة مع وجود بند أحقية الشراء. بس كده، هي دي كل الأخبار اللي كانت معنا النهاردة عن نادي الزمالك. أتمنى الفقرة تكون خفيفة على قلبكم، ادعمونا بلايك الفيديو، سبسكرايب للقناة، ومتشكرين جدا على دعمكم. لو عندكم أي ملحوظة سيبوها لنا في التعليقات. سلام.